بس السؤال ده معلش انا يعني اسف اللي هيرد عليه ناس شويه شباب، يعني لو انت معاكي الاكونت بتاع حد معين، مين الحد اللي نفسك يكون معاكي الاكونت بتاعه؟ وائل كفوري. وائل كفوري؟ وائل كفوري ليه؟ اشمعنى؟ انا بحبه. يعني ايه ده؟ تعملي ايه؟ طيب ممكن يعني ابعت بقى مسجات لنفسي؟ لنفسي؟ يا لهوي على النقص. طيب قولي لي حضرتك، فاهمه في السوشيال ميديا ولا مش فاهمه؟ اه طبعا. بجد والله؟ اه طبعا. عارفه يعني عندك اكونت على الفيسبوك؟ اه. طيب انت لو معاكي اكونت بتاع حد تاني، ممكن يكون مين الحد ده وهتعملي بيه ايه؟ انت. انا؟ انت. طب هتعملي بيه ايه؟ عشان ازاولك. ازاي ازاولي من الاكونت بتاعك؟ والله عليك بتزاولي نفسك. اه تمام. طيب نسال الجنب ده عشان انت عامله ايه؟